وهنا مرحلة الفينش كان لازم افنش بحاجة تكون صحية. فطبعا صحية يبقى مفيش غير شمع العسل. فاستعملت شمع العسل في اني المع بيه المعلقة واظهر جمالها زي ما حضراتكم شايفين، وهو مش ضار بالصحة. فالحمد لله انا شايف المعلقة طالعة جميلة جدا. وده طبعا استعملتها بريشة واحدة من الريش الجديدة اللي انا كنت عملت لكم عليها مراجعة. زي ما حضراتكم شايفين هنا انا جبت الخشبة بتاعة البلتات، خشبة قديمة مش لازم بلتات، يعني أنا عندي خشب بلتات كتير، فجبت خشبة ورحت راسم طبعا على ورقة كده الأول المعلقة بتاعتي بالشكل اللي أنا عايزه، ورحت جاي لازقها بشوية غيرة أبيض زي ما حضراتكم شايفين، ومشيت مع الحواف بتاعة الرسمة بتاعتي بالدريمل أو بالميني كرافت زي ما بتسميه، ومشيت مع الحروف عشان أحدد العمل بتاعي. وبعد ما حددت العمل بتاعي زي ما حضراتكم هتشوفوا ابتدأت أغوط. خدت جنب الأول والجنب التاني عملته زيه، وبعد كده ابتدأت أنعم الشغل بتاعي بلقمة الصنفرة برضو بالدريمل. وبعد كده طبعا ما نستغناش عن الصنفرة العادية، في الآخر نعمت بصنفرة ناعمة. كل المعلقة بقى خدتها كلها تنظيف كده بصنفرة ناعمة، عشان يبقى أنا كده فنشت شغلي. واسيبكم مع الفيديو، وهو فيديو ظريف وخفيف كده وتقدر تعمله، وتقدر ببنطة واحدة زي ما حضراتكم شايفين، هي بنطة واحدة اللي انا استعملتها. ويا رب الفيديو يعجبكم. سلام عليكم. لكن قبل ما امشي حبيت اقول لكم شوفوا الفيديو اللي انا كنت عامله على القناة. كنت عامل معلقة بس بطريقة مختلفة، بطريقة سكاكين النحت. فبرضو كانت دي طريقة غير الطريقة اللي انا عملت بيها المرة دي. وقولوا لي رأيكم، بالسكاكين كانت احسن ولا بالريشة الجديدة ديت اللي انا بفرجكم عليها؟ وكنت عملت لكم فيديو قصير عنها ان انا اشتريتها، وقلت لكم انا هعمل بيها فيديو، والحمد لله انا وفيت بكلامي. لكن فضلا وليس امرا طالب منكم ان تحطوا لايك على الفيديو عشان تشجعوني ان انا اكمل، وقولوا لي رأيكم في التعليقات. واسيبكم تكملوا الفيديو، واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله.